اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهاتنا. لسه مكملين مع بعض في سلسله حلقات رمضان. وصلنا النهارده مع بعض لحلقه رقم 9. طيب احنا هنتكلم عن ايه النهارده؟ هنتكلم عن كل حاجه تخص الصلاه، عن كل حاجه تخص الصلاه. طيب اول حاجه، هو اصلا يصلي يعني ايه؟ يصلي يعني pray. الصلاه بقى نفسها اسمها ايه؟ الصلاه اسمها praying. يدعي يعني ايه؟ يدعي يعني pray برضو عادي. صلاة الفجر اسمها ايه؟ morning prayer. يبقى صلاة الفجر يعني ايه؟ morning prayer. صلاة الظهر يعني ايه؟ noon prayer. صلاة العصر يعني ايه؟ afternoon prayer. صلاة المغرب يعني ايه؟ early evening. صلاة العشاء يعني ايه؟ evening prayer. الصلاة في وقتها يعني ايه؟ praying on time. يعني ايه praying on time؟ يعني الصلاة في وقتها. خلاص. القبلة يعني ايه؟ القبلة يعني قبلة. اوكي. سجادة الصلاة يعني ايه؟ سجادة الصلاة يعني prayer mat. مسجد يعني ايه؟ مسجد يعني mosque. يتوضى يعني ايه؟ perform ablution يعني يتوضا. يعبد ربنا يعني ايه؟ worship الله. I worship الله. طيب وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. اتمنى الفيديو يكون عجبكم واستفدنا منه، وكل سنة وانتم طيبين.